لو فاكر إنك صعب تبدأ مشوارك وشركتك من الصفر، أحب أقولك إن في مليونير تجاوزت ثروته 350 مليون دولار، ووصلت قيمة شركته ل 6 مليار دولار بعد ما بدأ مشواره ب 40 دولار بس. وده لأنه قدر يفهم دماغ شباب جيله ويقدم المنتج المناسب ليهم. اسمع عمل إيه في حكاية البيزنس دي. رائد الأعمال الأمريكي ديماند جون لقى في الثمانينات إن في انتشار لموسيقى وملابس الهيب هوب، واللي بدأت تنتشر بين الشباب، فبدأ يستغل توجه دماغ الشباب في الوقت ده، وبدأ يصمم قمصان لشباب الهيب هوب. البداية كانت متواضعة جدا بمكنة الخياطة بتاعت والدته وراس مال 40 دولار. فكان بيصمم القمصان دي ويخيطها بالليل، ويروح الصبح يروج ليها بين الشباب، ويروح لأماكن مغنيين الراب يقنعهم بمنتجاته، وفي النهار كان بيشتغل في مطعم. ديموند بيقول إنه كان بيعمل كل ده لأنه كان بيجري ورا حلمه. في التسعينات قدر بالشراكة مع 3 أصدقاء إنه يأسس شركة فوبو، وهي اختصار لجملة For Us By Us، ونجح في النهاية في تنمية الشركة لحد ما قيمتها وصلت ل6 مليار دولار. وبسبب التجربة دي اختاروا أوباما واحد من 9 سفراء رئاسيين لريادة الأعمال العالمية. وحاليا بيدعم ديموند رواد الأعمال من خلال اشتراكه كمستثمر في برنامج شارك تانك. ديموند بيقول إن سر النجاح هو إن اللي حواليك يحسسوك بإنك مميز، وده الدور اللي قامت بيه والدته. وبيقول إنها زرعت فيه الإحساس بأهميته، وده اللي كان بيحفزه على تجاوز الأوقات الصعبة. وبيقول كمان إن الافتقار للمال ممكن يكون هو طريق الإبداع زي ما حصل معاه. ومن النصايح اللي بيقدمها ديموند لأي رائد أعمال هي إن البداية الصغيرة أفضل من الحصول على قروض أو استثمارات ممكن تربكك أو تضغطك. ولكن ممكن تبدأ بفلوس قليلة حتى لو هتقدم منتجك أو خدماتك من خلال صفحة على الفيسبوك. وقبل ما تبدأ مشروعك لازم تكون قادر توضح ليه منتجك ده هيحل مشكلة أو حتى هيفرح العميل. ومهم جدا تختار الوقت المناسب، وحاول توصل للأرباح قبل ما تبدأ تدخل مستثمرين معاك. اللي نتعلمه من حكاية ديموند هو إنك تبدأ حتى ولو بأقل الإمكانيات، والأهم إنك تبدأ صح في التوقيت وبالمنتج المناسب. القرار في إيدك، هتكون مجرد متفرج ولا واحد من اللي بيصنعوا المستقبل. لو عندك الشغف والجرأة دي فرصتك، ابتكر وخليك مختلف وسيب بصمتك. لو قصة ألهمتك ما تنساش تعمل لايك وتشترك في القناة، لأن اللي جاي أقوى.